أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟ يا أخي أي حاجة نحطها ما نلقاهاش، فهمت الله؟ يا شبيك أسي الناجي، ضيعت 50,000. لا يا بوشوشة، مريوني القزوردي ما لقيتوش، هكا فيه هكا بلاصة بالملوخية وقطرة جفال هكا في الكتف اليمين. يا ماني بزات القهوة أسي الناجي، يا أخي نظفت بيه القاعة. ما يهمنيش فيك، نحب مريوني القزوردي، فهمت الله؟ أهلا راجلي، يا أحلى رئيس في كوكب الأرض. اغزر لي ما تبدل شيء فيا. البي متبدل والكريطة هي هي، فهمت الله؟ نعم أمان يا ناجي، أنا بهيمة. لا أنا هو، فهمت الله، محلاك اليوم وكذا. قل لي شنو اللي تبدل فيا؟ لون شعرك. ليه شعري من لون وكيك؟ ما أنا بدلت البرفان. ليه حتى البرفان هي اللي تحبها انت وعادل وسمير وعبد الرزاق ومنير. يا اخي ما انا بدلت الجلدة باش تولي لي حنش امينه كنده، فهمت الله؟ ليه بدلت اللؤلؤه العدسيه متاع عيني، عملتها ال doré ذهب ذوق 24. هي رد بالك يا مدام امينه لا ينطروا لك عينك على 103. تي تو قول لي تو كي ينقص لك انظر تمشي لطبيب العينين ولا للبركة؟ بلا هكا عامله عينيك مذهب، فهمت الله؟ كمل خشمك عامله diamant وظليك عاملها بكريستال. يا فكرة تو نخمم فيها. ولساني اش نعمل له؟ لسانك عامله ذهب وهكايا ما عادش تستحق لا باش تلبس لا شركة ولا motif، فهمت الله؟ علاش؟ على خاطرني élégante وجمالي طبيعي. لا اما على خاطر لسانك داير برقبتك، فهمت الله؟ أشكون الرئيس؟ تعرف يا بوشوشة أمينة مرجتني طلعت لي روحي، فهمت الله؟ يا عليها سناجي شفما؟ يشبيها الساعة مرتك سيد الرئيس تبارك الله عليها، حطها على الجرح يبرة. لا بالعكس، قلها تحطها على الجرح تسرق الغرز، فهمت الله، والبلازما والكريات الحمراء. تعرف ما بردت كان ما ورطتني في 500 مليون باش تشري بيهم شركة diamant، فهمت الله، باش تصور فيها كليب كيما متاع سنوب دوغ وكذا. كاوا سنياجي وسع بالك، تي ما هي لا مرتك، تي كيفي انا بالضبط؟ هاني صاحبتي شهرين كاملين عبدت لي على مريول مكتوب فيه I love نيويورك، يا اخي شريت لها مريول مصور عليه كوبرا ب5000، خسلته مرة وليت تلبس فيها روبه. شفت مسكين يا سنياجي؟ وديما تقول لي انت اللي مضوي علي حياتي يا سنياجي، عليها ترى فيها انبوبة بالفلتاج. تعرف هاني دخلت في الروج في البنكه، فهمت الله، وكمبيالات والخزينه بتاع الدولة فرختها، الناس الكل تسالني ومسيب شيكات. حل باب شرطة. شكون شرطة؟ لا ماكدونالدز، livreur بتاع بيتزا. زيت الملا. حل شرطة. سناجي صادرة فيك برقية تفتيش تحيل واستيلاء على أموال الشعب وتبييض أموال وإصدار شيكات بدون رصيد وقفز بالزانة. يا ناجي شكون؟ ما تقوليش جابولي الشركة diamant. لا تبارك الله، والشركة في خدمة الشعب، فهمت الله، وفي جرد شركتك ال diamant هاني مش نلبس شركة طول طون، فهمت الله. تفضل معنا سلسلوه. يا ناجي اسمعني، وانت جاي جيب زوز باجيت وراسك رمب ورد بالك لا يغشوك. أيها الشعب، فبحيث أنا هو رئيسكم الجديد. رئيس على روحك يا بابا، في الدار هي الرئيسة، فهمت؟ يا والله حويت، شكون فيكم الرئيس؟ أشكون الرئيس؟